لماذا خلقنا الله عز وجل؟ خلقنا سبحانه وتعالى لعبادته، وأن نعبده سبحانه وتعالى ولا نعبد غيره. وإذا كان الأمر عبادة فلا يكون إلا لله عز وجل. وإذا ثبت أن هذا الأمر يحبه الله ويرضاه ويرتب عليه الثواب فهو عبادة، صرفه لله توحيد وصرفه لغير الله عز وجل شرك. الطواف من أجل العبادات التي أمر الله عز وجل بها ورتب عليها الثواب، وأمر سبحانه وتعالى أن نطوف حول بيته سبحانه وتعالى. فإذا صرفنا هذه العبادة لغير الله عز وجل وقعنا في الشرك وصرفنا عبادة لغير الله عز وجل. ولذلك حذرنا النبي صلى الله عليه وسلم وأخبر أن من علامات الساعة أن الطواف حول الآلهة سترجع إليه. قال: لا تقوم الساعة حتى تضطرب إليات نساء دوس حول ذي الخلصة. الخلصة هذا آلهة كان عند دوس، سترجع العرب وسترجع هذه القبيلة تطوف حول هذه الآلهة. فالطواف عبادة أمر الله سبحانه وتعالى بها، رتب عليها الأجر والثواب، وأمر أن نطوف حول كعبته فقط، فلا يكون إلا لله عز وجل. فمتى ما طفنا بغير بيت الله وتقربنا إلى غير بيت الله عز وجل فقد وقعنا بالشرك.